السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو تومبليت بوتستراب 4. ففي هذا الجزء هذا غادي نكملو هاد لابارتي هادي. قلنا غنزيدو لها ستيل سي اس اس. فاول حاجه غنسيبليوها هي الباراغراف، فغادي نمشيو للاكلاس اللي هي واي بادي وغادي نمشيو للباراغراف اللي هو هذا. فغادي نجي لستيل سي اس اس، غادي نحيد هاد المين كونتنت، غادي نجيبها وغادي نزيدها عندي هنايا هاد المين كونتنت سي اس اس. دابا غادي نقول واي اس سي اس اس. فقلنا غادي نسيبليو اول جزء اللي هو البادي، واي بادي، الباراغراف اللي هو بي، الباراغراف اللي هو بي، فالكلاس اللي هي واي بادي. فداك الباراغراف اللي هو بي غادي نعطيوه سيدي في اللاين هيتس، لاين هيتس غادي نعطيوه 1.6 ام. في جينا دابا تلقاو بيننا ولا لسباس ما بين لي ليني، غادي نعطيو تقريبا نفس الشيء اللي درنا هنايا، وورد سبيسين والفونت اوسم. ها الوورد سبيسين، ها الوورد سبيسين غادي نعطيو 0.2 نخليوها، وهنا غادي نقصو نديرو غير 1.2. فإلا جينا درنا اكتواليزي وشفنا فغنلقاو بأن التكست تبدل. تاني حاجة غادي نسيبليوها هي الفونت اوسم، غادي نقولو واي بادي. فهداك الفونت اوسم عندها الكلاس اللي هي فا، فغادي نسيبلي الكلاس اللي هي فا، حيت الايكون كيف كتشوف راها صغيرة فخص الايكون تكبر. كيما هنايا كيف كتشوف هنا الايكون كبيرة فخص تاعنا تكون الايكون كبيرة. فغادي نديرو فونت سايز، فونت سايز اللي هو 1.8 ار ام، وغادي نعطيوها واحد الكالر اللي هو الكالر ديالنا دو باز اللي هو هذا. فإلا جينا دابا ودرنا اكتواليزي وهبطنا فما تزاد والو، واي بادي بوان فا، فراني غلط شي حاجة ولا كيفاش؟ فكاين واي بادي هي هادي، فالفا ماشي هنايا راني انا غلط، فماشي البادي وانما الهيدر ماشي البادي. سيبني هنا في البادي فهي في الهيدر ماشي في البادي. فإلا جينا دابا فغنلقاو بأن الايكون كبرت، الطاي ديالها كبرت. غادي نجي نهبط واحد شوية عاوتاني غادي نشوف، كنشوف وقيلا صافي بركة هادشي اللي كاين، مبقى ما نزيد. نظن بأن هادشي اللي كاين. why you choose us why you choose us. كنظن غير بأنه الفونت اوسم راه كاع ممريكيبيريش داكشي علاش التكست فهو بهاد الطريقة هادي. فداكشي علاش فغادي نجي نشوف فونت جوجل ولا جوجل فونتس. فداكشي ربما راني غلطانة في لو ليان ديال لا ريكوبيراسيون، داكشي علاش شفتو مخدمش، حيت هنا كيف كتشوف الكتابة في شكل، بينما هنايا فهي تقريبا داك الكورسيف هو اللي خدام. هاد الكورسيف هذا اللي عطانا هنايا في حالة ما إلا كانوش هادو بجوج فخدام، هداك هو اللي خدام. فغادي نجي هنا نقدرو نقلبو على اندي اللي هو هاد اندي فلاور هذا. فغادي نجي لهنايا فغادي نريكيبيريه بالامبورت، حيت هنا خدمنا بالامبورت، فهذا هو لو. ممكن يا تريكيبيريه هكذا يا تريكيبيريه هكذا بهاد لو ليان هذا، يا تريكيبيريه تيليشارجيه من هنايا دير داونلود وتزيدو عندك ومن بعد عاد تخدم به. فربما هنا راني عندي شي خطأ في هاد لو ليان هذا. كنشوف دابا، فدابا هو عاد تقاد، يعني كان عندي مشكل في لو ليان، فدابا عاد ولاو بحال كيف كتشوف التكست ولا بحال. كان عندي مشكل غير في داك لو ليان، حيت بان هنا بان التكست ما تغيرش. دابا نعم سيدي غادي نزيدو البارتي الثالثة اللي هي هاد لابارتي هادي بورت اس. في هاد ليماج هادي هنا فيها التكست فيها البوطون، فهادي حالها ساهل.
فغادي نجي نرجع فين كنا، فغادي نحاولو نصغرو هاد الشي باش ميبقاش عندنا التكست بزاف. وهذا نجمعوه، وهذا حتى هو نجمعوه باش نعرفو راسنا فين رحنا. فدابا غادي ندوزو نعم اسيدي ل about us. فبالنسبة ل about us تقريبا نفس الشي اللي درنا من قبل، فغنديرو واحد السيكسيون وغنعطيها واحد الايدي اللي هو about، ونعطيها واحد الكلاس top و bottom اللي هي padding top و bottom. غنجيو عاوتاني نديزو واحد الكلاس اخرى اللي هي container، وداخل هاد الكونتينر غادي نزيدو واحد الكلاس اللي هي row، وداخل هاد الرو غادي نزيدو واحد الكلاس اللي هي call 12 اولا call empty 12 ولا هي call 12، يعني غير باش تاخد في باش نصغر انا يعني الحجم ديال المتصفح، فتاخد 12 هاد لابارتي هادي، بينما في الكول empty غادي تاخد غير 6. يعني كيف قلنا في الاول راه هضرنا على الريسبونسيف، يعني في الاحجام المتوسطه تاخد غير 6، وغيبقى mx اوتو يعني في سونطري، وغنزيدو my 5. فعندي هاد لابارتي هادي الاولى تقريبا نفس الشيء اللي كنا شفنا من قبل. غنزيدو واحد h1، غنعطيو text capitalize. داخل هاد التكست هذا capitalize غادي تكون عندنا هنايا about، وغنزيدو strong. هادشي راه دابا درناه كامل مرة. كلاس هنا main content title، وهنايا as. من بعد غادي نزيد الباراغراف ديالي مور فين هذا مور هذا. غنجي هنا وندير div ونعطيها الكلاس اللي هي margin top و bottom غنعطيوها 4، وغنعطيوها كلاس اخرى اللي هي about as body. فهادي غادي نسيبليوها CSS، وغنعطيوها text muted اللي هي كلاس bootstrap، وغنعطيوها margin right جوج. فtext muted غير كسرت التكست بواحد الكولور اللي هو مبينش. وغادي نجي وغنزيد اللورين 100%. فإلا جينا دابا مشينا رجعنا، إلا جينا لهنا غادي نلقاو بأن about us تزادت لنا، وهذا هو التكست ديالنا. فغادي نجي شنو مازال لي نزيد من بعد. فأنا درت ديف هنايا، فخصني نزيد باراغراف ماشي ديف. فانا راه عندي اوتوماتيكيا فاش كنبدل، عندي واحد البلاغين راه اوتوماتيك فاش كنبدل السميه ديال الطاق كتبدل اوتوماتيك. باش ما يبانلكش داكشي في شكل تقول هادشي شنو هو، فراه غير واحد البلاغين هو اللي كيدير داكشي. هنايا بتا ان اورانج، فغادي نزيدو واحد البوطون نسميوها بوطون اورانج. غنزيدو ستيل ديال CSS ونعطيوه تكست ابر كيس يعني تكست ماجيسكول لهاد البوطون هادي. هنا في لو ليان ما غنزيدو حتى حاجه. هنايا غادي نعطيوها مثلا مور انفو. فإلا جينا دابا وشفنا شنو عندنا هنا، فغنلقاو بأن البوطون تزاد، مزال خصنا غير نزيدو الكلاس اللي هي البوطون كلاس بتا ان اورانج، فغنزيدوه بالCSS من بعد. فدابا نكملو. فعندي هنايا عطينا الكول اللي هي مولات 6، غادي نجي هنا غنعطيها واحد ديف كول 12. كيف قلنا في سمول ديفايسز غادي تاخد 12، يعني في الاحجام الصغيره غتاخد 12، الحجم المتوسط غتاخد 6 و ام اكس اوتو باش تسونطرا. وغادي نعطيها مارجين توب بوتوم 5 بيكسل. في جينا دابا لهنايا غادي نزيدو واحد الكلاس اخرى غنعطيها about us image. هاد about us image هادي غادي تكون فيها img اللي غادي نعطيوها
IMG فلويد وغنعطيوها راوند. وهنايا في السورس غادي نديوها ليماج سلاش باوت اس بوان جي بي جي. فإلا جينا دابا درنا هنايا هكدا شتمت افيشا والو، لكني راه خدات بلاصتها، معرفتش واش راني غلط فشي حاجة، راني غلط في هاد الدوبل كوتس هاد لي مزيود هنايا. فإلا عاودنا فدابا هي ليماج بانت، فعلاش درنا لها الكول 12 فحيت كتشوف هنايا شتو لي ريسبونسيف. فاش انا نهبط فكل وحدة غتاخد 12، هادي غتاخد 12 وهادي غتاخد 12. فاش نرجع للحجم ديالي العادي غادي ياخدو 6 هادشي علاش عطيناهم 12. فغنشوف فين وصلنا هنا، ربما نوقفو كاع ونكملو ما تبقى ستيل CSS نكملوه في الجزء القادم.